إذا دابا غادي ندوزو الفقرة ديال لا ديفيزيون أوكليديان، لا ديفيزيبيليتي إي لا ديفيزيون أوكليديان. ألوغ نبداو بلا ديفينيسيون. دونك غادي ندخلو دابا في الأمور المهمة في الدرس. Soit deux polynômes A, B, deux éléments de K de X, on dit que A divise B si et seulement si. Donc A divise B, A يقسم B si et seulement si. Il n'existe qu'un polynôme tel que B égale Q fois A. Donc ردوا معايا الترتيب هنايا. هذاك اللي تيتقسم لو بولينوم ديفيزي هو اللي تنكتبو الاول B. دونك عندنا A divise B تنكتب B هي الاولى égale Q fois A. دونك كنكتب A في الجهة الأخرى وتنضربها في ان بولينوم. هذاك لو بولينوم جديد تندير il existe. Alors il existe qu'un polynôme بحيث B égale Q fois A. Donc le polynôme qui divise est égal à un certain polynôme fois le polynôme. Alors, le polynôme divisé est égal à un certain polynôme Q fois le polynôme qui divise. On le note A divise B بهاد الطريقة. A خط كنديرو هاد الخط هذا B. Donc A divise B بحال هكا. A divise B بحال l'arithmétique في l'ensemble Z. المهم هادي كنكتبوها بهاد الشكل هذا كتعني donc si seulement si نقدرو نكتبوها équivalence. Il existe كاين ان بولينوم سميه Q مثلا ولا سميه اللي بغيتي ان élément من K de X يعني راه ان بولينوم تيل كو. شنو غادي نكتب هاد التحتاني هو الاول. دونك غادي نكتب هنايا بطريقه اخرى كتعني A divise B. هادي هي نفسها هادي. دونك B البولينوم الثاني كيساوي Q فوا A اولا A فوا Q. A فوا Q هي نفسها Q فوا A. دونك ناخدو امثله ان اكزومبل ولا كيلكوز اكزومبل. مثلا كنعرفو بلي x moins 1 لو تو او كاري شنو كتساوي هادي؟ كتساوي x moins 1 فوا x moins 1 ياك؟ غير فرقتها ما درت والو. اذا الا كان هذا هو b ناخدو واحد فيهم هو a اصلا هما متساويين. هذا هو a. دونك شنو تلاحظو شنو يمكن لينا نخرجو من هنايا؟ بلي x moins 1 اللي هو a العكس. دونك إلا كان هذا هو دونك x moins 1 اللي هو a فعلا ديفيز x moins 1 او كاري تو او كاري. ناخدو ان دوزيام اكزومبل نبقاو في لي زيدونتيتي ريماركابل في المتطابقات العامة. الوغ هذا x او كاري moins 1 شنو كيساوي هذا؟ كنعرفو انه كيساوي x moins 1 فوا x بلس a. اذا من خلال هادشي هذا شنو يمكن ليا نخرج؟ هذا هو b هذا هو q وهذا هو a. اذا x بلس a كيقسم x او كاري موان 1. صافي. يمكن لي نبدل الادوار ديال q مع a يعني نعتبر بلي هذا هو a وهذا هو q وبالتالي غنقول بلي حتى x موان 1 راه كيقسم x او كاري موان 1. دونك نبدلو لو رول دو q افيك a راه كتبقى نفس الحاجه. دونك هذه هي لا ديفيزيبيليتي. ناخدو ان تروزيام اكزومبل avec un entier naturel différent de 0. ناخدو ان عدد صحيح طبيعي غير منعدم. هادي x على puissance n moins 1 شنو كتساوي هادي؟ هادي راه كتساوي نقدرو تعقلو عليها x moins 1 عندها بصفة عامة تنحفظو a أس n ناقص b أس n كيف ما كان a و b. هادي راه يمكن لينا نحفظوها عندها واحد لا فورمول كتحفظ. alors x puissance n moins 1 كتساوي x moins 1 fois sigma de x puissance k de k égale à 0 حتى n moins 1. هادي يمكن ليكم تعقلو عليها. نكتبها بطريقة أخرى كتساوي x moins 1 fois واحد زائد x بلس x كاري بلس حنا غاديين كنطلعو في الأس غاديين كنزيد x أس 3 أس 4 أس 5 حتى على حساب هداك العدد الصحيح الطبيعي n حتى كنوصل ل x أس n. يعني ماشي ضروري ندوز من x كاري المهم نوقف في هاد x أس n حيت إلا كان n كيساوي جوج فراه خاصني نوقف في x أو كاري. هذا هو المعنى ديال هاد القضية. دونك هادي شنو يمكن نخرج منها إلا اعتبرت بلي هذا هو لو بولينوم b x moins 1 est le polynôme a et مثلا هذا هو le polynôme q. alors on peut conclure que le polynôme x moins 1 divise x à la puissance n moins 1. هادشي هذا quel que soit n entier naturel.
هاد لو بولينوم هذا بالضبط غادي نرجعولو من بعد، هذا إكس بويسونس إم موان زا غادي نرجعولو من بعد لأنه مهم جدا في لي زابليكاسيون. هذا يعني ان بولينوم كلاسيك. صافي يعني هادشي هذا اللي كاين في لا ديفيزيبيليتي، فهمنا شنو كتعني القسمة. غادي نشوفو دابا اون بروبوزيسيون. الوغ بولينوم اسوسيي، شوفو شنو كنقصدو بولينوم اسوسيي. إمتى كنقولو على دو بولينوم qu'ils sont deux polynômes associés. Alors soit A et B, deux éléments de cas de x, يعني deux polynômes non nuls اللي يكونوا بجوج بهم كيخالفوا الصفر. On a équivalence entre ما بين هاد la proposition الأولى والثانية كاين équivalence يعني نفس الحاجة. Alors A divise B et B divise A يعني بجوج بهم تيقسموا بعضياتهم équivaut à il existe lambda un réel أو un scalaire différent de zéro كاين واحد العدد حقيقي أو عدد عقدي وخايف الصفر يحقق أو لا بحيث B égale à lambda fois B égale à lambda fois واحد فيهم تساوي عدد في الآخر. ندير A هي الأولى ولا ندير B هي الأولى ماشي مشكل، غنشوفو علاش. سوا نكتب B égale à lambda fois A ولا A égale à lambda fois B مكاينش مشكل. إذا تلاحظوا بلي إلا كان هاد لي دو بولينوم تيقسمو بعضياتهم فهادشي كيعطيني بلي هاد لي دو بولينوم بروبورسيونيل، يعني واحد كيساوي عدد في الآخر، تنقولو دو بولينوم اسوسيي. الوغ دو تيل بولينوم يعني دو بولينوم كي فيريفي هاد سوا لا بروميير ولا لا دوزيام سون ديت اسوسيي. دونك بغينا نديرو البرهان ديالها نديروه ماشي مشكل لأنه مغاديش ياخد لينا بزاف ديال الوقت. دونك غادي ناخدو نبداو بهادي A ديفيز B et B ديفيز A. نبداو بهادي ونمشيو للاخر. اشنو غيعطيني هادي؟ دونك هادي سوبوزون كو نفترضو هاد القضيه هادي ونحاولو نوصلو للاخر لانه هنا عندي ايكيفالونس. ملي تيكون عندي ايكيفالونس تندير لي دو سونس، تنطلق من الاولى ونوصل للثانيه وتنطلق من الثانيه ونوصل للاولى. دونك الا كان ا ديفيز بي يعني نطبقو غير التعريف. هادشي شنو كيعطيني؟ كاين واحد لو بولينوم غنسميه انا كيو يعني دابخي لا ديفينيسيون كاين ان بولينوم كيو من كا دو اكس بحيث بي ايكالا كيو فوا ا. وكاين ان بولينوم اخر ما غنسميهش كيو، ردوا البال هنايا. دونك نسميه شي حاجه اخرى غنسميه كيو بريم مثلا، حتى هو راه ان بولينوم يعني ان اليمون من كا دو اكس بحيث بي. دونك هنا غنقلبوهم غنديرو ا. شوفوا معايا ديما كنكتبو هداك لو بولينوم التحتاني هو الاول، هنا في الثانيه غنكتب ا لانه ا هو التحتاني كيساوي كيو بريم فوا بي. غادي ناخد وحده مثلا ناخد ا من العلاقه الثانيه ونعاودها في الاولى. شنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي بي كيساوي كيو فوا هاد ا هادي نعوضها من هادي كيو بريم فوا بي. دونك شوف معايا بي كيساوي كيو فوا كيو بريم فوا بي. دونك il existe كيو بريم. إذا شنو كاين هادشي؟ بلي كيو فوا كيو بريم كيساوي واحد. دونك كيو فوا كيو بريم كيساوي واحد. إي دونك إلا كان هاد لو برودوي كيساوي واحد شنو يمكن لي نقول من هنايا؟ غادي ندخل لو دوغري. شفنا بلي هاد القضيه هادي يعني مهمه بزاف هضرت عليها قبل. هاد القضيه ديال انني ندخل لو دوغري مهمه. دونك لو دوغري دو كيو فوا كيو بريم كيساوي لو دوغري دو ا. شنو هو لو دوغري دو ا؟ دوغري دو ا شنو هو؟ زيرو ياك. يمكن لي ندير هاد القضيه ديال ندخل لو دوغري حتى من هنايا، حتى من هاد بي ايكالا كيو فوا كيو بريم فوا بي يمكن لي ندخل لو دوغري دو بي. الوغ الا دخلنا لو دوغري دو بي شنو غتعطيني هادي؟ تعطيني دوغري دو بي يساوي دوغري دو كيو بلس دوغري دو كيو بريم بلس دوغري دو بي. تختزل دوغري دو بي مع دوغري دو بي تبقى ليا دوغري دو كيو بلس دوغري دو كيو بريم ايكالا زيرو. راه هي هادي اللي حسبت عليها هنايا بعد ما نفرق هاد الدوغري هادا. دونك دوغري دو كيو بلس دوغري دو كيو بريم ايكالا زيرو. دونك ردوا معايا البال دابا مزيان. احنا في الاول خدينا بلي هاد او بي راهم دو بولينوم نون نول يعني حتى واحد فيهم ما كيساوي زيرو. اذا هاد كيو و كيو بريم حتى هما ميمكنش يساويو زيرو. لولا افترضنا العكس، لا افترضنا بلي كيو ممكن يساوي زيرو غتكون عندي هنا بي كتساوي زيرو في ا يعني بي كتساوي زيرو. هادي كونتراديكسيون. رجعتو معايا لا بروبوزيسيون ا و بي سون دو بولينوم نون نول. اذا شنو يمكن لي نقول منها؟ ان حتى هاد كيو و كيو بريم راهم دو بولينوم نون نول. صافي كاين ندير هنا كيو ايطوال دو اكس
دو بولينوم. لا منديرش كيو ايطوال، معنيش حاب ندير هاد القضية، مي نقول أن هاد كيو et Q' sont deux polynômes non nuls. نزيد هنايا Q différent de 0. Q différent de 0. إذن إلا كان هاد لي دو بولينوم Q' sont différents de 0 يعني أن الدوغري ديالهم راه ان نونتي ناتورال. متفقين هنا؟ حيت كنعرفو بلي لي دوغري سوا موال لانفيني سوا ان نونتي ناتورال، سوا موال لانفيني ولا عدد صحيح طبيعي. إمتى كيساوي موال لانفيني؟ فاش تيكون عندي لو بولينوم نول. هنا كيو بريم ميمكنش يساويو زيرو، بينا علاش. إذن بالضرورة الدوغري ديال كيو والدوغري ديال كيو بريم هادو راه سون دو زونتي ناتورال، عددين صحيحين طبيعيين. دونك تخيلو معايا لا سوم دو دو زونتي ناتورال إيكال زيرو، يعني مجموع جوج الأعداد صحيحة كيساوي زيرو، ولا عدد موجب مجموع عددين موجبين كيساوي زيرو. إمتى هاد القضية كتكون؟ فقط إلا كان بجوج بهم كيساويو زيرو. يمكن نذكركم بهاد القاعدة هادي اللي معروفة. دونك بصفة عامة إلا عندي A0 A1 حتى ل AN، يعني هادو بزاف ديال الأعداد موجبة قطعا، موجبة وصافي، أبارتيان هاد لي زونتي كاملين ولا هاد لي زيليمون كاملين الار بلس يعني أعداد موجبة، بحيث لا سوم ديالهم يعني سيغما دو أك إيكال زيرو دو كا إيكال زيرو جوسكا إن، et la somme ديالهم يعني A0 plus A1 plus A2 حتى plus A1 égale 0. فهاد الشي كيعطيني بلي A0 كيساوي A1 كيساوي A2 حتى A1 égale 0. يعني هاد الشي كيعني بلي كلهم كيساويو 0. يمكن لينا نديرو لا ديمونستراسيون ديالها راه مصعيباش. وواحد الوحدة ثانية، إلا عندي A0 A1 حتى A1 هادو دي غيال كيف ما كانوا موجبين ولا سالبين، وعندي هاد السوم هادي ديال أكا أو كاري من زيرو لأن مثلا ولا من واحد لأن كتساوي زيرو. فهادشي هذا حتى هو كيعطيني بلي A0 إيكال A1 حتى A1 إيكال زيرو. علاش؟ لأنه كيف ما كان هاد لي زاكا يكونوا دي غيال كيف ما كانوا موجب ولا سالب بوزيتيف أو نيجاتيف، راه عندي هنا أكا أو كاري، وهاد أكا أو كاري راه موجب. دونك حتى في هاد الصوم هادي راه عندي الصوم دي زيليمون بوزيتيف. إذا يمكن ليا نطبق هاد الأولى هادي، غتعطيني A0 أو كاري كيساوي A1 أو كاري كيساوي A2 أو كاري حتى A1 أو كاري إيكال زيرو. وإلا كان A0 أو كاري تيساوي زيرو فحتى A0 كيساوي زيرو. دونك هاد الثانية يمكن لي نستنتجها انطلاقا من الأولى. المهم هنا ذكرنا بهاد القاعدة هادي اللي نيت غنستعملوها في هاد باش نكملو هاد لا ديمونستراسيون. دونك شنو غيبقى عندي؟ قلنا الدوغري ديال كيو زائد الدوغري ديال كيو بريم إيكال زيرو. إذا بالضرورة دونك لو دوغري دو كيو ولا دونك نكتبوها هكا، لو دوغري دو كيو إيكال لو دوغري دو كيو بريم إيكال زيرو. إذا شنو كيعني هادشي؟ كيعني بلي كيو et Q' sont deux polynômes. شنو هما لي بولينوم اللي تيكون الدوغري ديالهم كيساوي زيرو؟ هما لي بولينوم كونستون، يعني لي بولينوم اللي تيساويو عدد. شفنا مثال مثلا راسين دو دو، لو بولينوم كيو إيكال على راسين دو دو، هذا ان كيتسمى ان بولينوم كونستون لأن الدوغري ديالو كيساوي زيرو وهو عدد مافيهش الإكس. هذا الشيء اش كيتسمى ان بولينوم كونستون. بمعنى شنو؟ بمعنى il existe lambda و lambda prime دي سكالير، يعني سواء دي غيال ولا دي كومبلكس، أعداد حقيقية ولا أعداد عقدية، بحيث كيو كيساوي لامدا و كيو بريم أولا ماشي أو هنا بجوج بيهم كيو بريم إيكالا لامدا بريم. صافي دابا نرجع لوحدة فيهم ونعوض فيها. بي إيكالا كيو فوا أ مثلا، دونك بي قلنا بي كتساوي كيو فوا أ دونك كتساوي لامدا فوا أ، وقلنا أ كتساوي لامدا بريم فوا بي دونك أ كتساوي قلنا كيو بريم فوا بي دونك كتولي لامدا بريم فوا بي. صافي دونك كيفما كنلاحظو بينا بلي إل إكزيست لامدا و لامدا بريم هما في لا بروبوزيسيون ديالنا غير وحدة، ولكن راه بحال نقولكم دابا علاش بحال غير هنا لامدا و لامدا بريم سون دي ريال أولا دي سكالير ديفيرون دو زيرو. صافي راه قلنا بلي كيو بريم يساوي زيرو دونك حتى لو سكالير ولا هاد لي دو سكالير سون ديفيرون دو زيرو. علاش هما في لا بروبوزيسيون دايرين لينا غير وحده، دايرين لينا غير بي إيكال لامدا فوا أ وما زيدينش التالية.
إلا انطلقنا من هاد بي إيكال لوندا فوا أ دونك il existe lambda un scalaire différent de 0 tel que b égale lambda fois a شنو غندير tout simplement غادي ندير b ولا a égale واحد على لوندا فوا b لوندا ديفيرون دو 0 عندي الحق نقسم عليها هاد واحد على لوندا نسميه لوندا بريم tout simplement واحد على لوندا نسميه لوندا بريم دونك راه il existe lambda بريم tel que a égale lambda بريم فوا b إذا هادي هي نفسها هادي مكايناش نعاودها tout simplement هادي هي الفكرة. Donc, deux tels polynômes sont dits associés. On passe maintenant au théorème de la division euclidienne. Alors, on va prendre A et B deux polynômes et on suppose que B est différent de 0. Alors, il existe un unique couple QR de polynômes de cas de X. ركزوا معايا هنا على l'unicité, l'existence et l'unicité d'un couple QR de polynômes tel que premièrement A égale à B fois Q plus R. Deuxièmement, le degré de R est inférieur strictement au degré de B. Donc هذا كيتسمى le théorème de la division euclidienne. La division euclidienne de A par B. A égale à B fois Q plus R هادي la division euclidienne de A par B. منساوش هاد لو ريزولتا الثاني هذا مهم جدا أن لو دوغري دو R يكون صغر قطعا من لو دوغري دو B باش نتكلمو على لا ديفيزيون اوكليديان. يعني ماشي غير نجي نديكومبوزي ديك A على شكل شي حاجة في B زائد R ونقول بلي هادي ديفيزيون اوكليديان، ضروري يكون أدنى الدوغري ديال R صغر من الدوغري ديال B. ألوغ بالنسبة لهاد Q هذا كيتسمى le quotient de la division euclidienne de A par B وهاد R هذا كيتسمى le reste. قلنا بلي une condition nécessaire باش نتكلمو على la division euclidienne أنه le degré ديال R ديال le reste يكون صغر inférieur strictement من le degré ديال le polynôme اللي تنقسمو عليه أو le polynôme B. في la pratique دونك هادي صحيحة كنستعملوها بعض المرات في التمارين بهاد لو تيوريم هذا، يعني يكون خاصنا نكتبو نستعملو هاد لو تيوريم، ولكن في لا براتيك يعني ملي كيكونوا عندي لي بولينوم كيفاش يمكن ليا ندير لا ديفيزيون اوكليديان. ملي تنقول كيفاش يمكن لي ندير لا ديفيزيون اوكليديان بطريقة أخرى، كومون تروفي لي دو بولينوم Q et R. Trouver les deux polynômes B et Q, le Q et R, c'est trouver la division euclidienne de A par B. À condition le degré de R يكون صغير قطعا من le degré de B. Donc إلا لقينا هاد لي دو بولينوم Q مع R فراه لقينا لا ديفيزيون اوكليديان ديال A مع B. ولكن في لا براتيك كيفاش كنستعملوا هاد القضية في لا براتيك؟ كيفاش كنقلبوا على Q et R إلا عندي هادوك لي دو بولينوم A et B؟ غادي ناخدو par exemple A égale à x à la puissance 4 plus x à la puissance 3 moins x au carré plus a, ou de b égale à x moins 1. Donc d'après le théorème de la division euclidienne, il existe Q et R, deux polynômes uniques, من k de x, tels que أول حاجة a égale à b fois Q plus R. La deuxième, le degré de R inférieur au degré de B, strictement. Alors كيفاش غادي نلقاو هاد Q و هاد R هذا؟ الطريقة راه ديجا معروفة، غادي نخدمو بهاد الطريقة هادي x puissance 4 plus x à la puissance 3 moins x au carré plus a divisé par x moins 1. Donc فاش غادي نضرب x باش نحصل على x à la puissance 4 لأن هادي هي لا ميثود، غادي نضربها في x à la puissance 3. مزيان، شنو ندير دابا؟ هاد x 3 نضربها في x شنو تعطيني؟ تعطيني x à la puissance 4. هاد x à la puissance 3 نضربها في موان 1 تعطيني moins x à la puissance 3. ولكن تندير هنا موان، سوا ندير هنا موان أولا نجي هنا نقلب لهادو الإشارة. إلا قلبت ليهم الإشارة فحال هكا كنحيد هاد الموان هادو راه نفس الحاجة،
بمعنى إكس على بويسونس 3 إلا ضربتها في ناقص واحد غتعطيني ناقص إكس على بويسونس 3، ولكن فاش تنجي هنا غنكتب زائد باش دابا ندير غير لا سوم بلا ما ندير ديك الموانية. إذا شنو غيبقى عندي؟ هادي دائما كتمشي إكس 3 بلس إكس 3 هي 2 إكس 3 موان إكس أو كاري بلس 1. كنعاود نفس الحاجة. شنو هو لو مونوم que je vais multiplier par x ويعطيني 2x à la puissance 3 هو 2 fois x au carré. 2 fois x au carré fois x كتعطيني 2 fois x à la puissance 3. دونك نعاود نفس الحاجة، هادي فهادي كتعطيني 2x à la puissance 3. ندير هنا موان 2x à la puissance 3 fois moins 1 كتعطيني moins 2x à la puissance 3. أنا غادي نقلب، غادي ندير plus 2 fois x عفوا x au carré ماشي 3. دائما هادي قلنا كتمشي، فغتبقى عندي هنايا x au carré plus 1. نعاود نفس الحاجة، دونك فاش غادي نضرب x باش يعطيني x au carré fois x، دونك x fois x c'est x au carré، غندير هنا moins x au carré، x في moins 1 هي moins x، أنا غادي ندير plus x. دونك شنو يبقى عندي؟ يبقى عندي 1 plus x، نكتبوها x plus 1. فاش غادي نضرب x باش يعطيني x في واحد، دونك غندير هنا بلوس 1، دونك 1 فوا x سي x، ندير هنا موان 1 فوا موان 1 سي موان 1، أنا غندير بلوس 1. شنو غيبقى عندي هنا 2. دابا خاصني نتوقف. Alors tout simplement quand on doit arrêter فاش هاد لو بولينوم اللي تنحصل عليه هنايا يكون صغر من لو دوغري ديال لو بولينوم بي، دونك هذا هو بي، هذا 2 لو بولينوم كونستون 2. شنو هو الدوغري ديالو؟ هو 0، والدوغري ديال بي هو 1. دونك بما ان الدوغري ديال هاد 2 صغر من هاد بي كنوقف كنمشي نكتب دابا لو ريزولتا. يمكن لي دابا ندير لو ريزولتا ديال لا ديفيزيون اوكليديان. شنو هو لو ريزولتا؟ كناخد ا كيساوي تو سامبلومون هاد 2 هذا هو لو ريست، ولا لو بولينوم اللي تيبقى ليا هنا هو لو ريست، وهذا هو كو هو لو كوسيون. دونك ا كتساوي x3 plus 2x2 plus x plus 1 le taux fois a ولا fois b fois x moins 1 plus le reste plus 2. شفتو معايا دابا علاش ملي كيولي لنا الدوغري ديال هنا ديال هاد لو بولينوم هنا صغر من الدوغري ديال بي كنوقفو، لانه هذا راه هو لو ريست، وحنا عارفين بلي الدوغري ديال لو ريست خاصو يكون صغر من الدوغري ديال بي. دونك هذه هي لا ديفيزيون اوكليديان. هذه هي لا ديفيزيون اوكليديان بلا ما نحتاج نكتب هاد القضيه ديال الدوغري دو ار انفيريور او ايكال الدوغري ديال بي. علاش؟ لانه راه ديجا هي انكلو هنايا، لانه هذا هو ار وهذا هو بي، وديجا الدوغري ديال ار صغر من الدوغري ديال بي، دونك تنكتب لو ريزولتا بهاد الطريقه. هذا راه هو لا ديفيزيون اوكليديان دو ا بار بي. كاينه واحد الحاله خاصه هنايا، الا كان R égale à 0. إلا رجعنا لو ريزولتا ديال لا ديفيزيون اوكليديان وعوضنا R par 0، شنو يبقى عندي؟ يبقى عندي A كتساوي B fois Q. دونك il existe Q tel que A égale à B fois Q. وهادشي هذا شنو كيعطيني؟ دونك هنا كاين إيكيفالونس كيعطيني بلي B ديفيز A. دونك مهم هاد القضية غادي نرجعو ليها في لي زيكزيرسيس. دونك إلا كان le reste de la division euclidienne nulle, alors on a le cas de la divisibilité.